في الغنى بتقدر تعبر عن نفسك، عن أحزان الناس، عن أفراح الناس. واللي يقدر يعبر عن النقيضين دول وما بينهما ده إنسان كلنا بنحبه. قالوا لي عندك ساعة مع منير، مش عارف يعني الساعة دي أعمل فيها إيه ولا إيه. يعني أصلاً بقالي يعني 40 سنة معاك، فيعني اختزلهم في ساعة إزاي مش عارف بصراحة يعني. أنا ما أعتقدش إنها سنين، عشان ما تكبرش نفسك. أنت بالنسبة لي لازلت عمر الصغير، حبيبي الشاب الصغنون ده من حسن حظي اللي شاركت في جزء من تكوينك. فأنا بشكرك لتواجدك هنا ببيتي. ده أنا اللي بشكرك إنك أنت سمحت لي بالساعة دي. الله يخليك. ودلوقتي أنا حاجة من الحاجات اللي اتعلمتها منك، إنك أنت لما وقفت وقلت بصوت عالي الحياة للحياة، جبت من فين القوة إنك تبقى عايش بقالك 45 سنة للغنى بس. ما بنسمعش سيرة منير غير منير رايح يغني، منير رايح حفلة. الغنى شيء صنعه ربنا، صنعه في النجفة الجميلة اللي انت بتشوف السحب فيها، صنعه في خرير المية، صنعه في صوت الموج، صنعه في ضحكتنا. فملخص كل ده هو الغنى. عشان كده أنا ما اخترتش حاجة أجمل من إن أنا أغني، عشان أقدر أحب نفسي وأقدر أستمر في الحياة. ازاي حد لمدة 45 سنة الناس مش بتحبه ولا بتسمعه، لا ناس متعلقة بيه، ودي حاجة تانية غير إن أنا أحبك أو أسمعك. إن أنا لا، أنا متعلق بيك باللي أنت بتقوله. هو ما فيش حد ما بيحبش الغنى. اللي بيبيع لنا برتقال في الشارع بيحب الغنى، المهندس بيحب الغنى. تخيل يا عمر، أنا يوم وفاة أمي الله يرحمها نسيت نفسي، ومن الصبح مشغول، فدخلت الحمام فلقيت نفسي بحب الغنى بغني. غنيت إيه بقى في اللحظة دي؟ ما اعرفش غنيت ايه، بس تدرجت في لحظة ان انا في حالة حزن ما اعرفش اغني، توقفت عن الغنى. لكن ما اجمل ان تختار مهنة هي فيها الانسان كله. الانسان لا يعشق غير الفرحة، والفرحة ما بتجيش الا من الغنى. بعد 45 سنة نجاح في الغنى، أنت عطشان تقول إيه لسه ما قلتوش؟ يعني إيه اللي حاسس إنك أنت لسه عندك طموح إنك تقوله؟ إن أكثر حواجزي العربية، لأن هي دي المنطقة اللي تقدر تفهم لغتي وتقدر تفهم حشدي للكلمة. هتأثر يعني في أسوان زي ما تأثر في المغرب، زي ما تأثر في أبو ظبي يعني؟ الحمد لله إن أنا واحد من الفنانين اللي قدروا يوصل حنجرتهم لأي جنسية عربية، وده شيء في حد ذاته بيخليني فخور. والفخر ده جاي من لغتي العربية، إن أنا قدرت أحشدهم ويؤمنوا بيا ويؤمنوا برسالتي ويؤمنوا بآرائي وبأفكاري اللي احنا كنا بنتكلم عنها، عشان أحشدهم لشيء واحد، هو إن أنا أحشد للسعادة. إزاي الواحد وأنت مجرب النجاح في أعلى مستوياته، بس إزاي الواحد ممكن ما يتحبس جوه النجاح؟ إزاي لما النجاح يهجم عليا أفضل متماسك وواقف على رجلي؟ ومش سهل يعني إن حد يعرف يتعامل معاه. فإزاي عرفت تتعامل معاه وهربت من سجنه؟ أحيانا الحزن بيهربني من النجاح ومن الغنى. لكن حتى الحزن
الحل الوحيد ليه هو انك تغني. وانا اديت لك مثل بامي، وهي كانت ميته من 4 ساعات، وما كنتش املك سلاح غير ان انا اغني. هل فاكر امتى دخلت استوديو علشان تغني غنوة تواسي بيها نفسك؟ يعني انا داخل استوديو اغني الغنوة دي لمحمد منير، مش داخل اغنيها للناس. كل الايام اللي انا دخلت فيها الاستوديو عشان اغني، انا ما بعرفش اغني اغنيه انا مش مؤمن بيها. فكل الاغاني اللي انا غنيتها يا غنيتها لنفسي يا غنيتها للاخرين. الاخرين عشان اصعد بيهم وعشان انهض بيهم. الشيء الوحيد اللي هينهض بينا وينهض نهضه حقيقيه هو ان احنا نغني. انت الوحيد في مصر تقريبا اللي مش بيستخدم عدة الشغل الشائعة، البروباجندا، نيو لوك، سيشن صور، ما بتشتغلش على الحاجات دي خالص. فازاي قدرت تستغنى عن عدة الشغل الشائعة في مصر اللي الناس بيعتبروها اساسيات ونجحت من غيرها؟ يعني أصل كل الشيء ده ملحوق وتقدر تحصل عليه. يعني هل أنا أقول لك إن أنا العربي الوحيد اللي حاصل على 3 اسطوانات بلاتينية واحدة ذهب؟ ما أعتقدش إن في حد على أرض العالم العربي حصل عليها. لا بس انت ما بتقولش بقى وما بتشتغلش على ده. لا أنا ما بشتغلش على ده، لأن أنا بشتغل على رؤية الإنسان. ماذا يحتاج؟ ايه مشاكله؟ ايه مشاكل حبه؟ ايه اللي هو طالبه؟ فانا بشتغل على ده. بكون رؤيتي من خلال الادوات دي، التولز اللي حواليا واللي انا شايفها. زي ما انا قلت انت بتحاول تترجم كل اللي قبلك لغنى. بالظبط. لان انا ما بعرفش اترجم لحاجه غير الغنى. وربنا اداني موهبه واداني صناع اغنيه قادرين على انهم يترجموا رؤيتي دي. انا ما بسمعش للاغنيه النهارده، لان الاغنيه النهارده يعني ما اقدرش اقول عليها هابطه، لان ما فيش حاجه في الفن وفي الاغنيه اسمها هابط. لكن في فن ضعيف وفي فن قوي وفي فن منفصل عن الناس وفي فن منفصل مع الناس وفي فن متحد. كان في أغنية لكامل الشناوي كنت بسمعها في طفولتي، بالآهاتي، بالنظراتي، بالهمسي، بالصمت الرهيب، بالصمت الرهيبي. مش معقول كامل الشناوي أو صلاح جاهين، وكلاهما من أساطين وعمالقة الغنى، هيسرقوا او يتواردوا في خواطر بعض بالسرقه. ايوه. لكن لقيت في لحظه من اللحظات صلاح جاهين بيقول: كم واد وبنت اتقابلوا عبر السنين، كم همسه مسوها ولمسه حنين، من قبل فجر الكون لحدي انا، كم بوسه لزمت لاجل مصبح جنين. يا سلام. شوف كلمة الصمت الرهيبي، فكسرها انت بطريقتك. طبعا. وكم بوسة لزمت لاجل مصبح جنين. كلاهما استخدم المعنى المقصود، المعنى اللي خلقه شرع الله عشان اتكون جنين، وبالصمت الرهيب بتاع كامل الشناوي عشان اتكون جنين او يتكون غيري او الملايين. ففي خواطر رائعه عظيمه متألقه. لكن انا النهارده بسمع اغاني يعني فاضيه من جوه. يعني ممكن تقول عليها فاضيه من جوه، لكن ما فيهاش حاجه. وربنا بحكمته في مصر بالذات كل قرن من الزمن بتحصل الحالة اللي احنا فيها دي، حالة الإفلاس الفني، حالة الهبوط الفني. فأكيد الغنى اللي كان في سنة 1900
و18 كان بالشكل بتاع النهارده. لكن ربنا عمره ما بيسيب مصر لا تنهض بالغنى. بس هل تأثير النجومية والنجاح على اللي متربي في الجنوب غير تأثير النجومية والنجاح على اللي متربي في العاصمة؟ حسيت بالفرق ده؟